رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين. أبرحوها يا أبرحوا. फिर से पढ़ें. وإذ قال. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين. حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. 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 أو أمضي حقبا. أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره. واتخذ سبيله في البحر عجبا. واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ. قال ذلك ما كنا نبغ.
فارتدا على آثارهما قصصا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا تحط ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ستجدني قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى
أحدث لك منه ذكرا حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها ركبا फिर से पढ़ें فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا لقد جئت شيئا إمرا لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا تستطيع تستطيع फिर से पढ़ें قال قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا ولا ترهقني من أمري عسرا ولا ترهقني من أمري عسرا من أمري عسرا من أمري عسرا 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 فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله لقيا لقيا अलिफ कौन सा क्या करेंगे पढ़ेंगे या नहीं लंबा करेंगे कि नहीं जी फिर से पढ़ें قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا جئت جع नहीं है जी है हमजा है ठीक है لقد جئت شيئا نكرا لقد جئت شيئا نكرا لقد جئت لقد جئت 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 لقد جئت شيئا نكرا لقد جئت شيئا نكرا नुकरा काफ पर कलकला हो रहा है किस तरह पढ़ेंगे फिर से पढ़े लक़द لقد جئت شيئا
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا قد بلغت من لدني عذرا من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا تستطع عليه صبرا أما السفينة
السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا يأخذ كل سفينة غصبا يأخذ كل سفينة غصبا يأخذونها يأخذ फिर से पढ़ें يأخذ يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما مؤمنين مؤمنين فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك
وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.